السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد من درس ديال الحسابيات في زاد لاغيتميتيك دون زاد. وفي هذا الفيديو غنشوفو لو بلوز امبورطون دي تيوريم، اهم مبرهنة اللي هي مبرهنة فيرما، لو تيوريم دو فيرما، وبالضبط لو بتي فيرما. هاد التيوريم لو بتي تيوريم دو فيرما هو واحد التيوريم اللي مهم بزاف في الرياضيات وفي لاغيتميتيك. كيتستعمل في المجال ديال التطبيق ديالو، كيتستعمل في لا كريبتوغرافي او علم التشفير. طبعا حنا ما غنهضروش على علم التشفير، انا ذكرت لكم هاد المعلومه وصافي. نقدر ندير واحد فيديو خاص على هاد القضيه. ان شاء الله غادي ندير واحد السلسله ديال الثقافيه ديال الرياضيات. المهم هاد التيورم دو فيرما نشوفو لي نونسي ديالو نديمونطريو، لانه تيورم اساسي بزاف وكيتحط يعني عاولوا ليزيرسيس اللي كتحطوكم كو سوا في فروض ولا في الوطني، عاولوا انكم تخدموا بالتيورم دو فيرما. انا كنقول لكم هادشي باش تعرفوا الاهميه ديال لو تيورم دو فيرما. سي ان تيورم تري امبورطون اليوم غنفهموه مزيان ان شاء الله، وراه ساهل ماشي شي حاجه. هو تستعمل في لاغيتميتيك مودولار، يعني لاغيتميتيك مودولار يعني هو تيبين واحد البروبريتي. يعني نشوفوه نستعير بزاف باش ما نطولش عليكم بزاف، نشوفوه دابا بالزربه. هذا هو لينونسي ديال لو تيوريم دو فيرما. التيوريم هو تيوريم 14 في الكتاب المفيد. تيقول شنو تيقول هاد التيوريم دو فيرما؟ نشوفو لينونسي وغادي نشوفو لا ديمونستراسيون ان شاء الله في هاد الفيديو باش كتعرفوا من جاي. اسيدي كتقول لك اسيدي الا كان بي ان نومبر بروميي، ما عندي اش قلت لكم في الاول، نومبر بروميي مهم بزاف، نبقاو نخدمو بهم بزاف. Si P est un nombre premier positif, alors il divise A puissance P moins A. Alors il divise A puissance P moins A. Pour toute A appartenant à Z. Il y a des propriétés محققة pour toute A appartenant à Z. يعني كيما بغا يكون A appartenant à Z، إلا كان عندنا P premier اللي درنا A à la puissance P moins A غتكون ديفيزيبل باغ P. يعني P c'est un diviseur ديالها. Autrement dit, يعني إلا بغينا نعبرو عليها بكونغريونس نقولو pour toute A appartenant à Z. شوف pour toute A appartenant à Z A à la puissance P est égal à A modulo P. هي هادي بحال عندنا A puissance P moins A est égal à 0 modulo P. هادي هي كتعني أن P divise A puissance P moins A. مزيان. كاين هاد لا فورم هادي، وكاين واحد لا فورم إيكيفالونت أخرى. Si P est un nombre premier positif, alors pour toute A appartenant à Z, il est qu'un PGCD ديال P ou A est égal à 1, alors A à la puissance P moins 1 est égal à 1 modulo P. السؤال اللي غيتطرح لكم دابا، شوف دابا هو لي لونسي ديال التيوريم مازال ما بدينا نشرحوه، عقينا لي لونسي. كاين هاد الاول وكاين هاد الثاني، ولكن زيد واحد الشرط اللي هو PGCD ديال P ou A هو واحد. مزيان. يعني P ne divise pas A. P ne divise pas. مزيان. يعني هذا هو نورمالمون بتي تيرم فيرما هو هذا، ولكن إلا تزاد واحد كونديسيون ديال بي جي سي ديال بي او ا هو واحد، كنقدروا هاد لا فورم نردوها هاد لا فورم، يعني بحال كنختزلوا واحد الأ. مزيان. هادشي كله غنديمونطريو. الوغ لا بروف ديالي أنا غنبروفي هادي، هاد الأولى. ناخد هاديك غنبروفي هاد A à la puissance P est égal à A modulo P. كما قلت لكم غنديمونطري هادي هي الأولى هادي، أما هادي الثانية فغادا تجي من هاد الفوقانية. تو سامبلومون غنزيدو هاد الشرط ونوريكم كيفاش انتقلنا. مزيان؟ أوكي نبداو. سيدي أنا غادي ندير لا بروف ديال أنه، شوفو معايا شنو غادي ندير لا بروف لهاد القضية، أنه بوغ توت si P est un nombre premier هو عدد أولي bien sûr positif
اصلا بلا ما نحتاجو نقولو هاد بوزيتيف، اون فوا نقولو نومبر برومي راه بوزيتيف. هدرت ديجا هاد القضيه. الوغ pour toute A appartenant à Z صافي عندنا A à la puissance P est égal à A du lot P. مزيان. لاحظوا ان هذه راها pour toute A appartenant à Z. انا شنو غادي ندير؟ غنقتصر في الديمونستراسيون ديالي على A appartenant à N باش هكا نستعمل الريكيرونس، وإلا كانت فغي راه تكون فغي حتى بوغ موا أ صافي. دونك غادي نقتصر على ان، غنخدم في ان وغنستنتج نجينيراليزي في الاخر. الا بينتها في ان راه صحيحه بزاف. دونك غادي نجي اسيدي، هادي اسيدي اللي غندير دابا سي لا بروف برهان. مزيان. إلا جينا إلا كان هو زيرو واضحه، نبينوها في ان ايتوال، ان ولا ان ايتوال فوالا. اون سو ريستران ولا نقتصرو على on se restreint à appartenant à n étoiles. صافي نقتصروا فقط على لي ا اللي كاينين في n étoiles. pour a égal à 1 باينه راه 1 puissance p هو 1 و 1 راه كتسوى on a 1 puissance p راه هي 1 وهي كتسوى 1 موديلو p. صافي اي عدد كيسوى نفسه موديلو شي عدد صافي هادي واحد باين. شنو غنديرو هنايا؟ الريكيرونس نديرو هنا الترجع. on suppose que بدا لي ديمونستراسيون كاين هاد ديمونستراسيون بالكونكريونس كاين شي 4 ديال لي ديمونستراسيون انا ندير وحده منهم صافي. اصلا نتوما في الكتاب ما عندكمش ديمونستراسيون، نتوما تشوف في الكتاب المدرسي ما عندكمش لا ديمونستراسيون لاناش كايناش ديمونستراسيون. مي انا غندير لكم ديمونستراسيون خفيفه وصافي على هاد التيوريم باش لانه صراحه لي زوطخ ديمونستراسيون كاين دوطخ ديمونستراسيون كاين هادي فقط باش تاكسبتيو، لان عارف الناس ديال سيونس مات متيبغوش ياكسبتيو اي حاجه الا كانوا يعني كان عليها شي حاجه لوجيك. on suppose que a puissance p égale à a ديرو p supposez وخصنا نمونطريو et montrons que a plus 1 il est le terme suivant puissance p il y a a plus 1 modulo p. صافي نحاولو نمونطريو هاد القضيه هادي باستعمالنا لهاد القضيه. مزيان غنسبق لكم الاحداث شويه ونقول لكم بانه هادي اللي كتبت دابا صعيب مونطريو هادي ديريكت، ولكن اللي بيان فاسيل اننا مونطريو ان a نكتب هنايا a plus 1 puissance p égale à a puissance p plus 1 ونديرو p. عرفتو علاش؟ حيت هادي غنستعملو داك البينوم دو نيوتن ديفلوبيوه ونبينو ان لو ريست هو هذا. كومون؟ تبعو معايا ديمونستراسيون شويه فيها التركيز. دونك نخصص انا هاد الفيديو غير تيغوم دو فيرمون. الناس اللي باغيين يفهموا، الناس اللي هما بغاو غير لينونسي يحفظوه راه صافي ديمونستراسيون دابا لينونسي راه قلناه. قليل لا يكون عارف ديمونستراسيون صالح. المهم كمل اسيدي حضر دير الوقت 6 دقائق ماشي مشكل كمل. a plus 1 puissance p est égal à a plus 1 موديل هادشي باغي نبينو. فوالا مزيان تبعو معايا. دابا اش غنديرو؟ غادي نمونطريو قلت لكم هادي هنا بلاصه ا تكون ا puissance p. علاش؟ لان هاديك ا puissance p راه هي ا موديلو p باستعمال هادشي اللي سيبوزينا دابخي ليبوتيز. فوالا مزيان. نو مزيان. on a هاد a plus 1 puissance p d'après le binôme de Newton شنو كيقول لنا؟ لان هادي سي سيغما من k égale à 0
jusqu'à P ديال سي كا ان. انا نقول لكم شنو هي سي كا ان فوا ا بويسونس كا فوا 1 على بويسونس ان بي موان كا، يعني فوا 1 على بويسونس كيما بغات تكون بويسونس راه يكون. دابا نفتح واحد الصفحه جديده باش نشرح لكم هاد العلاقه. توجور ا بلس بي لو تو لا بويسونس ان، هذا كيتسمى بينوم دو نيوتن. يمكن لكم ديمونطريو باغ ريكورونس، والسيغما من k égale à 0 jusqu'à n هاد البويسونس ديال سي كا ان. انا نقول لكم شنو هي سي كا ان، ا بويسونس k b بويسونس n موان k. الا درتو n égale à 2 راه غتلقاوها صح. شنو هي سي كا ان؟ سي كا ان هي n فاكتوريال سور k فاكتوريال n موان k فاكتوريال. شنو هي الفاكتوريال او العاملي؟ n فاكتوريال هي n فوا n موان 1 فوا n موان 2 ايتترا. وهادو كنستنتجو من هاداك المثلث ديال باسكال. مثلث باسكال هو كيعطينا هادو فوا حتى كنوصل ل 1 كيما قلت لكم. مثلا 3 فاكتوريال هي 3 فوا 2 فوا 1. 4 فاكتوريال هي 4 فوا 3 فوا 2 فوا 1 ايتترا. صافي مزيان. مبغيتش نطول عليكم بزاف في الشرح، كنحاول نوضح اي حاجه. علاش مسحت هذيك؟ علاش سي هادي يا سيدي هي كيما قلت لكم هي ان فاكتوريال سور k فاكتوريال ان موان k فاكتوريال. صافي. لاحظوا معايا انه اذا طبقنا هاد بينوم دو نيوتن، لا وهذا شوفوا معايا هذا سي ان اونتي ابارتيان ان، تيكون ابارتيان ان. صافي تكون ابارتيان ان. بحال مثلا عندنا ا بلس بي او كاري، تكون ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي كاري. الا كانت ا بلس بي بويسونس 3 كتكون ا بويسونس 3 بلس 3 ا كاري بي بلس 3 ا بي كاري بلس بي بويسونس 3. لاحظوا ان هادو الشيء هادي شوف هذا هو السي كا. هذا هو السي هو لي كوفيسيون سي كا ان هما اللي كيعطيونا لي كوفيسيون. الا زدنا الربعه غيكون عندنا دوطخ كوفيسيون هنايا. هنا كيكونوا واحد، هنا كيكونوا هما واحد، لان هنايا كتكون عندنا سي زيرو ان هذه كتسوى واحد، لانه زيرو فاكتوريال هي واحد. صافي غتعطيكم واحد. والسي سي ان ان اللي هي هاد الاخرى كتكون هي واحد حتى هي. داكشي علاش عوضو هنايا تزلزل طن زيرو فاكتوريال عطيكم حتى هي واحد. دونك باش تعرفوا هادوما بحال دابا هادي هي سي زيرو هادو كا بارتيكولي بيان سور. سي زيرو 3 هادي سي زيرو 1 سي زيرو 2 سي زيرو لا سي زيرو 3 سي 2 3 سي 2 3 سي سي 1 3 باردون سي 1 3 سي 2 3 وهنا سي 3 3 هما هادو. صافي باش تعرفوا هنايا السيغما اش كتعني. دابا نرجع اسيدي وذكرت لكم ان هذا ابارتيان ا ان، ماشي صدفه ذكرتها لكم. الوغ باش تعرفوا علاش. تبعوا معايا وركزوا معكم مزيان. دابا سيدي حنا باغي نبينو ان ا بلس 1 بيسونس بي هي ا بلس 1 موديلو بي. يعني شنو خصنا نبينو ان لو ريست، المهم ان لو ريست ديال الديفيزيون كليديان ديال هذا باغ بي تيكال ا بلس 1. وقلت لكم اننا حنا في بلاصه نمونطريو هادي، حنا غنقدروا نمونطريو هادي. تبعوا معايا مزيان. دابا حاليا شنو باغي نبين؟ حاليا زكريا بويشا باغي يبين هادي نكتبها بالحمر. باغي نبين ان ا بلس 1 بويسونس بي هي ا بويسونس بي بلس 1 موديلو بي، ماشي هادي. علاش؟ حيت هادي كتعطينا هادي. علاش؟ لان عندنا ليبوتيز، هاد ليبوتيز هي كتخلينا نستبدلو ا بويسونس بي ب ا.
مزيان. هادي بوغ كا ايكال زيرو اش غيكون عندي؟ انا راه واحد بيسونس ان موان كا راه مشى، اي بي موان كا مشى. دونك كيما قلت لكم هنا سيدي، بوغ كا ايكال زيرو و بوغ كا ايكال بي شنو غيخرج ليا؟ يخرج ليا ا بيسونس بي، لان باردون هنايا بي، هنايا بي، لان البيسونس هنايا بي. ا بيسونس بي سي بي بي اللي هي واحد، ها هي. و بوغ كا ايكال زيرو يكون عند لو تيرم فوالا سي زيرو بي اللي هي واحد، ا بيسونس زيرو اللي هي واحد، ها واحد. مزيان. شنو بقى ليا؟ لي شاطيه هما هادو من كا ايكال ان حتى لبي موان ان. فوالا سي كا ان سي كا بي باردون ا بيسونس كا، هادشي لي شاط. مزيان امبيكابل. لاحظوا انه شنو بقى دابا؟ هذا بحال هذا تقولوا هو لو غيست، ولكن شنو خصنا نبينو؟ خصنا نبينو ان هذا هو بي مضروبه في شي حاجه، يعني بحال غنبينو ان هادي، ان هاد ا بلس ان بيسونس بي هي بي في شي حاجه، في شي كيو، ياك، بلس ا بيسونس بي بلس ان، باش هذا يتسمى هو لو غيست. باش هكا نقولوا ان هادي ا بلس ان بيسونس بي هي ا بلس بي ا بيسونس بي بلس ان موديلو بي. اوكي. زين. داكشي اش كنشرح لكم في الكونغيونس مزيان في الاول باش تعرفوا اش كندير. اللي عنده شي ملاحظه يكتب لي في التعليقات. لا ما فهمتش شي حاجه، راه داير جروب في الواتساب اللي بغى يلتحق به، في تواصلوا معايا غير في فيسبوك اولا في واتساب، تواصلوا معايا في واتساب، راه كاين النمره في الديسكريبسيون. حسن. نكمل. لو قلت لك كيما قلت لكم، نقول لكم واحد لانفورماسيون اخرى. هاد لانفورماسيون هي ان السي كا بي اي ديفيزيبل باغ بي، علاش؟ بي بروميي. هادي قاعده اخرى تاهي، الا كان بي بروميي alors P divise CKP pour tout cas appartenant à N. صافي. هذه قاعدة نعاود نقولها. Si P est un nombre premier, alors P divise CKP pour tout cas entier naturel. أنا نمونطخيها ماشي تنقول أنا أي حاجة، نمونطخيها. فوالا on a CKP كيما قلت لكم قبيلة هي P factoriel sur sur K factoriel P moins K factoriel. شو غندير انا؟ خصني نجبد بي، وهاد بي فاكتوريال نكتب انا بي فاكتوريال هي بي بي موان 1 في بي موان 2 في بي موان 3 اتسيتيرا. دونك هي بي موان 1 فاكتوريال، لان بي موان 1 فاكتوريال هي بي موان 1 في بي موان 2 وهي غادا. الوغ سيدي نجبدو انايا بي، غتولي عندنا بي ياك في بي موان 1 فاكتوريال، وهاد التحتانية هاد كا فاكتوريال حتى هي غندير لها هي كا في كا موان 1 فاكتوريال. علاش؟ هانتوما تشوفو هنا هاد بي موان كا ردها هي بي موان 1 موان كا موان 1 فاكتوريال، لان هاد ان غيمشي مع هاد موان صافي لا متساوي. علاش؟ باش هنا غتولي ليا هي بي سو كا فوا شنو هي هادي ها هي اللي دورت عليها، هي سي كا موان 1 بي موان 1. شوفوا ما مطالبينش نتوما باش تعرفوا لا ديمونستراسيون صافي، اللي بغى يعرفها يبقى معايا مرحبا به. سي كا موان 1 بي موان 1 تقدر شي واحد ما يفهمهاش يقول لك انا صعبت عليكم ولا شي حاجه، راه ما عندكمش، ولكن اللي بغى يعرفها يبقى مرحبا. سي كا موان 1 سي بي موان 1، لانه هنا بحال تقول بلاصه كا تحط كا موان 1 ها هي،
وبلاصه بي حتى انا بي موان زا فهمتي لي غتقول لي علاش باغي مونطري باش نبين لك ان بي ديفيز سي كا بي صافي. لاحظ معايا هنا هادشي غيعطينا بلي نشوف تبان لك كتابه كتبان. هادشي غيعطينا بلي شوف كا الا ضربنا هادي كتسوى بي سو كا في هادي، دوك الا ضربنا في الطرفين في كا غتولي كا فوا سي كا بي هي بي سي كا موان زان بي موان زان. الا درت هكا حيت عاوتاني تا هادي راه سي ان اونتي، هاد سي كا موان زان بي موان زان سي ان اونتي. باش كنقدر نقول راه ديفيز مزيان. شنو كيعني هادشي؟ هادشي اش كيعني؟ كيعني ان بي شوف بي ديفيز كا فوا سي كا بي. مزيان. دونك بي ديفيز كا سي كا بي. مزيان. وكما كنعرفو حنا راه كا راه انفيريور يعني باغ ديفينيسيون ديال هاد سيغما كا راه صغر من بي، دونك ميمكنش بي ديفيزي. دونك بي نو ديفيز با بي نو ديفيز با كا، اي بي ما كديفيزيش كا نو ديفيز با كا. وهاد القاعدة كيسمى لو ليم دو كليد. لو ليم دو كليد تيقول لك اسيدي انا نكتبو هنا الا كان بي تيديفيزي ا فوا بي، بي نو ديفيز با مثلا هادشي كيعطينا بلي بي ديفيز بي. عدد اولي كيديفيزي برودوي ديال دو نومبر ومكانش كيديفيزي واحد فيهم الوغ غيديفيزي الاخر صافي. دونك هادشي غيعطينا بلي بي ديفيز سي كا بي. هذا سميتو لم توكليد. مزيان. الوغ دابا بينا ان بي ديفيز سي كا بي. الا كانت بي ديفيز سي كا بي الوغ بي ديفيز هذا. نقدر نكتب هاد ا بلس 1 بويسونس بي نكتبو بهاد الشكل دو ا بلس 1 بويسونس بي هو ا بويسونس بي بلس 1 كما قلنا بلس هاديك لا الصوم. هاديك لا الصوم غنبدلها غنردها غادي نردها بلاتي اكزيست واحد الكا بلاتي هادي الترجمه ديال هادي شنو هي. اكزيست واحد الكا او غرون كا تيل كو سيغما من كا ايكال 1 تيل بي موان 1 ديال سي كا سي كا بي غنكتبها هي بي فوا واحد العدد نسميه اش بي فوا اش فوا ا بويسونس ك. دونك هادشي غيسوى لنا ا بويسونس بي بلس 1 بلس هاد بي نقدرو نخرجوها دونك غتولي بي فوا سيغما من كا ايكال 1 جوسكا بي موان 1 ديال اش ا بويسونس ك. علاش هاد لان بي ديفيز سي كا بي دونك il existe واحد اش من زد تيل كو سي كا بي تيكالا اش فوا بي. داكشي باش عوضت هادي. شوفو هنا شوفو قبل شوفو هنا قبل هاد سي كا بي عوضتها باش فوا بي صافي وخرجت بي لانهم السوم راه الفاريابل ديالو هو كا بي نو ديبون با دو كا. علاش باش نكتب هاد فوالا شوفو معايا انا نقلب هادشي غنجيب بي هو هذا دونك بي فوا هاديك لا السوم ايكال 1 بي موان 1 اش ا بويسونس كا مزيان بلس ا بويسونس بي بلس 1. هذا هو لو باش يكون هادي ديفيزيون كليديان باش تكون هادي ديفيزيون كليديان خص يكون هاد لو غيست صغر من هاد من لو كوسيون وفعلا راه صغر منه. الوغ شنو غنقول هادشي كيعني بلي هذا هو لو كوسيون كي وهذا هو لو غيست. دونك a plus 1 puissance p هي
A puissance P plus 1 modulo P. حنا فينا. Et d'après l'hypothèse, دابا باش تعرفوا حنا فين كاينين، حنا في المرحلة الثانية ديال حنا سيبوزينا ان A puissance P هي A modulo P وبغينا نبينو هادي. صافي. دابا جا الوقت فين نستعملو داكشي اللي سيبوزينا. D'après l'hypothèse حسب الافتراض عندنا A puissance P هي A modulo P حسب الافتراض. دونك هنا نقدر نرومبلاسيها ب A هادي. alors A plus 1 P égale à A plus 1 modulo P. Donc بينا داكشي اللي بغينا نبينوه. Donc par récurrence, donc on l'a montré par récurrence. Donc on a montré par récurrence que pour toute A Z, عندنا A puissance P c'est A modulo P. هذا هو لينونسي الاول ديال بتي تيوغوم دو فيرما. دابا شنو درت دابا بينت هذاك الفوقانيه، بينتها ولا ما بينتش؟ بينتها. بقات دابا التحتانيه كيفاش غادي مونطريها؟ شحال درت ديال الوقت؟ مزيان هي ديك نص ساعه هي ديك. بقات هذيك التحتانيه سيدي ساهله دابا، صافي سالينا، حسبونا سالينا. دابا مونطرينا الفوق، دابا التحتانيه. دابا سي بي جي سي دي ديال او بي هو واحد، الوغ غنستعملو واحد البروبريتي اللي ديمونطريتها لكم شحال هادي، وهي انه الا كان عندي ا فوا سي، نكتب هنا ا فوا سي تيكالا بي فوا سي موديلو واحد بي، وعندنا البي جي سي دي ديال سي و بي هو واحد، الوغ نقدرو نقولو بلي نقدرو نختزلو هاد السي زعما ا تيكالا بي موديلو بي. صافي. واللي لو كا جينيرال كاع ديالها انا نوري لكم دابا. بلاتي واش بان لكم هادشي؟ باردون كنت نكتب ومبان لكمش. هاهي القاعده الفوق اللي ما كتبتها، شفتوها؟ نوري لكم هنايا في الكتاب القاعده ديمونطريناها في الحصص اللي فاتوا، الفيديوهات السابقه. فين قربت. فين؟ ها هي فوالا بي جي سي ديال سي و ان. وكاينه اللي هي جينيرال عليها، هي هادي هادي بلو جينيرال. كنقسمو على داك بي جي سي دي، بما ان بي جي سي دي هو واحد قسمنا على واحد. صافي. الناس اللي متبع معايا من الاول راه غيعرفو مزيان اش نقصد. دونك هي اللي غنستعملوها، مشيت ليك. المهم نرجع لهنا باش نديمونطري هاديك ونساليو. الا كان عندنا بي جي سي دي ديال او بي هو واحد، الوغ شنو غندير؟ عندنا ديك هادي ا بيسونس بي تيكال ا موندو بي، راه بحال الا عندنا ا بيسونس بي موان زان فوا ا ايكال ا ايكال ان فوا ا. صافي ونديرو بي. صافي. بويسك بما ان بي جي سي دي ديال ا و بي هو واحد، هادشي اللي سيبوزينا هنا، الوغ غنقدرو نختزلو بهاد ا ونقسمو هنا على واحد. صافي. دونك الوغ ا بيسونس بي موان زان غتولي هي ان موديلو بي. اي فوالا، هادي هي لا فورم الثانية ديال التيوغم، لو بتي تيوغم دو فيرما. نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفيديو، وكنتمنى لكم التوفيق. كان معكم زكريا بويشة. السلام عليكم.